السلام عليكم. اليوم غنشارك معكم الوصفة ديال المعقوده، ناجحة سهله، كتجي لذيذة ورائعة لهاد الصيف. اول حاجة كنسلقوا البطاطا بالقشره ديالها وكنقطعوها وهي باقا سخونة ونمعكوها مزيان. كنحكوا فوقها الثومه، الربيع، الملح حسب الذوق، شوية ديال البزار، الكمون، اللي بغى يدير الفلفله السودانية يديرها، انا درت هنا غير التحميره والخرقوم على وديت اللون. نخلطوها مزيان ونكوروها ونخليوها جانبا تبرد. في اناء كنديروا الدقيق، شوية ديال الملح، شوية ديال الثوم بودره والخرقوم كملون اللي ما بغاش ما يديروش، شوية ديال التحميره، واحد معلقه كبيرة ديال خميره الحلويات، وكنخلطوه بالماء. هذا هو القوام ديال الخليط، ما يكونش جاري ما يكونش عاقد بزاف. كنغطسوا فيه البطاطا ومن تماك الزيت اللي هي سخونة ونبقاو نقلبوا حتى كتحمر، كتجي مقرمشه ورائعة. اللي بغى يديرها في ساندويتش كما درت انا، يزيد عليها شوية ديال الزيتون، شوية ديال البصله والخس، وايضا شوية ديال الحار والمايونيز. ما نعاودش لكم هذا الساندويتش كيجي.